إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد، عباد الله، إن دين الإسلام دين لا يعادي الحياة ولا يخاصمها، ولا يرضى لمؤمن أن يعيش على هامشها، بل يريده في جميع مجالات الحياة، ويريده في كل عمل مفيد سباقاً وإلى معالي الأمور تواقاً، ليكون في مقدمة الناجحين وفي صفوف المثمرين. فالإسلام هو دين الحياة، وهو دين العمل، وهو الذي يأمر المسلمين ويحثهم على التكسب والعمل، ويرغبهم في التجارة وكسب المال. وقد ورد في الأثر: ليس بخيركم من ترك دنياه لآخرته، ولا من ترك آخرته لدنياه، إلا أن يتزود منهما معا، فإن الأولى مطية للثانية. أيها المؤمنون، كان آدم عليه السلام حراثاً، وكان نوح عليه السلام نجاراً، وكان لقمان خياطاً، وكان طالوت دباغاً، وقيل سقاءً، وكان زكريا نجاراً. وعن المقداد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أكل أحد طعاماً قط خيراً من أن يأكل من عمل يده. وإن نبي الله داود كان يأكل من عمل يده. وكان داود عليه السلام يصنع الدروع، والأنبياء كلهم عليهم الصلاة والسلام قد باشروا رعي الغنم. ففي صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله نبياً إلا رعى الغنم. فقال أصحابه: وأنت يا رسول الله؟ قال: نعم، كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. قال سبحانه وتعالى: وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. قال ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية: يخبر الله تعالى عن جميع من بعثه من الرسل أنهم كانوا يأكلون الطعام ويحتاجون إلى التغذي به، ويمشون في الأسواق للتكسب والتجارة. فهؤلاء أنبياء الله وخيرة خلقه وأمناؤه على وحيه ورسالاته، كانوا يتكسبون ويتاجرون، وهم أكمل الخلق هديا وأكملهم قولا وعملا. قال ابن الجوزي رحمه الله: قيل لأحمد بن حنبل: ما تقول في رجل جلس في بيته وقال: لا أعمل شيئا فإن رزقي يأتيني؟ قال رحمه الله: هذا رجل جهل العلم. أما سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله جعل رزقي تحت ظل رمحي؟ أما علم أن الطير لا بد لها أن تخرج من أعشاشها جياعا حتى تعود بطانا؟ ولقد كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم يتاجرون في البر والبحر، ويدخلون الأسواق، ويتكسبون المال، ويشتغلون في التجارة، وهم الأسوة الحسنة، وهم خير من يقتدى به بعد الأنبياء. أيها المؤمنون، يتضح لنا مما تقدم أن الشريعة تؤكد على أهمية العمل والاكتساب، وأن على كل فرد منا أن يسعى بنفسه لتحصيل ما يحتاجه من مقومات الحياة. والله تعالى قد قدر الأرزاق وكتبها، ثم قال: فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. أيها المؤمنون، يقول نبيكم صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده
لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب على ظهره فيأتي به فيبيعه فيأكل منه ويتصدق منه خير له من أن يأتي رجلا أعطاه الله من فضله فيسأله أعطاه أو منعه. وقال عليه الصلاة والسلام: إن المسألة كد يكد بها الرجل وجهه إلا أن يسأل سلطانا أو في أمر لا بد منه. أبا مالك: لا تسأل الناس والتمس، بكفيك فضل الله فالله أوسع، ولو سئل الناس التراب لأوشكوا، إذا قيل هاتوا أن يملوا ويمنعوا. أبا مالك: لا تسأل الناس والتمس، بكفيك فضل الله فالله أوسع، ولو سئل الناس التراب لأوشكوا، إذا قيل هاتوا أن يملوا ويمنعوا. قال البصري لرجل: لأن أراك تطلب معاشك أحب إلي من أن أراك في زاوية المسجد. أيها المؤمنون، لا بد للمؤمن أن يسعى لكسب الرزق، فإن الرزق يؤتى وتفعل له الأسباب، وفي الحركة تكون البركة، والله جل وعلا قد جعل لكل شيء سببا، فالذي لا يسعى لتحصيل رزقه ولا يتحرك لطلب معاشه كالذي يريد ذرية بغير زواج، وكالذي يريد أن يشبع من غير أن يأكل، وهذا عباد الله هذا خطأ في الأفهام. فيا إخوتي في الله، تقول أمنا عائشة رضي الله عنها: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم عمال أنفسهم، فالأنصار أهل نخيل وزروع، والمهاجرون أهل تجارة وصفق بالأسواق، وكبار الصحابة كانوا يمارسون التجارة، فكان أبو بكر تاجرا، وكان عثمان تاجرا، وكان عبد الرحمن بن عوف تاجرا، وكان طلحة بن عبيد الله أحد الأثرياء، وكذلك سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه كان أحد الأثرياء. فعلى الرغم من شدة ورعهم وعلى ثقل مهمتهم في الدعوة إلى الله، إلا أنهم كانوا يتاجرون ويتكسبون ويجمعون المال ليتقربوا به إلى ذي العزة والجلال، ليعطونا درسا واضحا أن الدنيا لا تترك من أجل الآخرة، وأن الآخرة لا تترك من أجل الدنيا. ولم أجد الإنسان إلا ابن سعيه، فمن كان أسعى كان بالمجد أجدرا، وبالهمة العلياء ترقى إلى العلا، فمن كان أعلى همة كان أظهرا، ولم يتأخر من أراد تقدما، ولم يتقدم من أراد تأخرا. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله جل وعلا لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأصلي وأسلم على خير خلقه وأنبيائه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، لا خير للعبد الصالح أعظم من المال الصالح، وما أكثر الآيات عباد الله التي ذكر الله جل وعلا بها جهاد المال. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: مر على النبي صلى الله عليه وسلم رجل، فرأى الصحابة من قوته ونشاطه، رأوه نشيطا قويا ذا بسطة في الجسم، فقالوا: يا رسول الله، لو كان هذا في سبيل الله، لو كان هذا الرجل يجاهد ويشارك في الجهاد في سبيل الله. فقال صلى الله عليه وسلم: إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله، وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله، وإن كان يسعى على نفسه يعفها فهو في سبيل الله. وروي عن ابن عباس مرفوعا أنه يقول: طلب الحلال جهاد، وإن الله يحب المؤمن المحترف. فالمال أيها المؤمنون، المال إذا كان في يد رجل صالح
يتصدق منه ويكفل الأيتام منه ويطعم الجائعين منه وينفق على الفقراء منه ويسخره في وجوه الخير ويستخدمه في نصرة الدين والإسلام ويكون سببا له في دخول الجنة. ولهذا كان يقول صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، واليد العليا خير من اليد السفلى. فاحرصوا رحمكم الله على الكسب الحلال والبحث عن الرزق، فليس في دين الله عيب، إنما هو حلال وحرام، إنما هو حلال وحرام. فما كان من حلال فاكتسبوه، وما كان من حرام فاجتنبوه، وتسعة أعشار الرزق في التجارة. قال صلى الله عليه وسلم: أطيب الكسب عمل الرجل بيده، وكل بيع مبرور. أسأل الله تعالى أن يبارك لنا وإياكم في أموالنا وأعمالنا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يستخدمنا وما نملكه لخدمة دينه ونصرة دينه سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم الرزق الحلال، وأن يكفينا بحلاله عن حرامه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، والطف بأمة محمد أجمعين. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين. اللهم وحد صفهم وقو شوكتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم ارفع البلاء عن المنكوبين من المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل رحمتك عليهم يا حي يا قيوم. اللهم ارفع البلاء عن إخواننا في غزة، اللهم ارفع البلاء عن إخواننا في غزة، اللهم ارفع البلاء عنهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنه قد نزل بهم من اللأواء والكرب والشدة ما لا يشكى إلا إليك، وأنت أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بالصهاينة الغاصبين، اللهم عليك بالصهاينة المعتدين، اللهم عليك بهم فإنهم خلق من خلقك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنك ترى ما يفعلونه في عبادك المؤمنين وأوليائك الصالحين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم قوتك، وأرنا فيهم غضبتك، وأرنا فيهم جبروتك وعظمتك يا حي يا قيوم. اللهم فرق جمعهم ومزق كلمتهم وأدر الدائرة عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وادحر الشرك والمشركين والكفر والكافرين والفساد والمفسدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.